السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما نبدأ كلامنا نبدأ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عملت ايه؟ عشاء خفيف لطيف كده يعني. عملت فول. الفول ده بيتي يا جماعة عاملاه. حاطه له زيت وحبة شطة وحبة ملح وحبة كمون فقط لا غير، وحبة ايه خضرة. تمام تمام. وقطعت طماطم، جبنة، بصل، حط عليه خل وملح وحبة شطة برضو فقط لا غير. تمام تمام. والفول بالليمون طبعا ايه، مرة بالليمون مرة بالطحينة مرة بطماطم، يعني ايه بننوع فيه. اهم من الشغل ضبط الشغل. يعني مثلا لما تيجي تعملي اكل كلكم طبعا شاطرين وزي الفل، بس ايه في تريكات كده بنعملها في تقديم الاكل. مثلا طبق طماطم مثلا هتعمليه، تقطعيه جرنشيه كده بالطريقه دي كده تفتح النفس، يعني عشان الايه العين بتاكل قبل البق يا جماعه على فكره. مع جبنه بيضه جميله، هي اللهم بارك، ربنا يديمها نعمه يا رب ويحفظها من الزوال، اللهم امين يا رب العالمين. ونعمه ربنا كلها حلوه يا جماعه. الاكل مش بفخامته يعني، ولا بكتره، ولا بالكلام دوت. الاكل ايه بتقديمه الحلو كده بطريقه ظريفه، بطعمه الحلو، اهم حاجه. تمام تمام. مثلا طبق طماطم زي ده شكله كده ايه جميل، يعني الواحد ايه يحب ياكله كده. عاملاه مقطعه ولا حاطه عليه اي حاجه عشان تبقى صحيه ومفيده. انا مقطعها، لا رش عليها ملح ولا رش عليها كمون ولا اي حاجه. تمام تمام. هي بس ايه يعني بتتاكل كده جنب الاكل، بتبقى صحيه ومفيده، لان الطماطم من حلوه يعني. اما بتتاكل كده بيبقى يعني لها طعم كده حلو، وفي نفس الوقت بتبقى مفيده عن اللي فيها ملح. يعني بنعملها سلطه بنحط ملح، انما دي ايه مفيش داعي ان احنا نحط لها اي حاجه خالص، هي طماطم بس كده. يعني انا ساعات بعملها في السندوتشات، احطها على السندوتشات، ما برشش عليها اي حاجه. تمام تمام. وبألف هنا وشفا يا رب للي هياكل. اترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.